بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فيديو النهاردة يا جماعة إن شاء الله حاجة بسيطة. ممكن ما تحتاجش فيها فني تعملها بنفسك. القصة كلها إن احنا النهاردة إن شاء الله إزاي بنغير المكثف بتاع المروحة أيا كان نوعها. فأنا دلوقتي الشرح بتاع النهاردة على مروحة فريش عمود، أنا طبعا فككها، اللي هو الموديل السمارت. القصة كلها ان احنا المروحة بقت كفاءتها مش زي الاول، فجينا نجرب الموتور لقيناه شغال تمام وبيلف والاكس بتاعه بيلف بسهولة مفيش مشكلة. تمام. بعد ما سألنا اهل الخبرة وكده قال لك ده عيب ايه مكثف. طب يا جماعة ده محتاج فن؟ قال لك لا مش محتاج فن، ممكن تعملها بنفسك. فقلنا نجرب التجربة دي معاكم ان شاء الله، نقول لكم اهم حاجة، اهم الملاحظات اللي اتقالت لنا فيها. احنا دلوقتي هنفك الوش بتاع الموتور، الغطا بتاع الموتور دوت، وهنرجع لكم ايه تاني. كده يا جماعه احنا فكينا الظهر اهو فكينا الظهر بتاع الموتور، فكينا الوش بتاعه، وده المسمار بتاع التثبيت. زي ما حضراتكم شايفين كده ده المكثف، زي ما هو قدام حضراتكم اهو، ده المكثف بتاعنا. المكثف ده بيبقى عليه رقم، لو انا هغيره لازم اجيب نفس الرقم. يعني انا مكتوب ايه 2، فلازم اجيبه 2. وده طبعا البديل بتاعه اهو مكتوب عليه نفس الرقم. المكثف مفهوش احاديه، يعني مفهوش سالب وموجب، اي ناحيه بتتركب في اي ناحيه. فاحنا هنفك القديم ونركب ده ونجرب مع حضراتكم. مبدئيا كده انا بس هوريكم حاجه بسيطه. دي المروحه بتاعتنا اهي شغاله عادي جدا على اقصى سرعه اهي، بس ايه مش بالدرجه اللي كانت شغاله بيها قبل كده. فانا دلوقتي هنغير المكثف ونجرب مع حضراتكم. نعم. زي ما انتم شايفين احنا كده شلنا القديم اهو، تمام، قصينا السلك، تمام، ركبناه على جنب اهو، وده الجديد ركبناه بنفس التوصيله بتاعته. احنا قلنا طبعا هي ما فيهاش احاديه موجب او سالب، بس احنا حطيناها عشان خاطر بس طول السلك. طبعا وشلنا بتفك المسمار ده، بتلحم سكه سواء بقصدير او بتلفه على اماكن الرباط، تمام. وبعد كده بتامنه ببلاستر الشكرتون اللي هو بتاع الكهرباء. احنا لسه طبعا هنعمل الكلام ده. وبعد ما بتركبه بتجرب طبعا المكثف تشوفه شغال ولا لا. هنجربه مع حضراتكم. دي على 3 اهي، كده على 3. طبعا السرعة باينة شوية، فرق زيادة طبعا، بس هي مش باينة عشان مش مركبين الريشة. ده كان فيديو النهارده باختصار شديد جدا ان انت ازاي تغير المكثف بتاع المروحة. اهم حاجة ان هو ما يكونش اكبر من الرقم اللي متركب عليه، خاصة لو المروحة صيني. لو المروحة صيني بتبقى غالبا 1.5، ما بتجيش اكتر لان ملفاتها ما بتستحملش. انما لو فريش او توشيبا او ايا كانت الماركة التانية ممكن تجيب ازيد نص، او بس ما تزودش عن نص عشان خاطر ما يحصلهاش ايه مشكلة في الملفات بتاعتها. ده كان فيديو النهارده باختصار ازاي تغير المكثف بتاعك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.